ايوه الله انجاز يا رحاب. في ايه؟ مالك في ايه؟ جوزك فين؟ جو يا سعد يا سعد. في ايه يا ابني؟ مالك عامل دوشه ليه؟ ايه ده؟ في ايه لونك مخطوف كده؟ ليه ما تنطق؟ حسن اخوك مريم كلمتني دلوقتي وقالت لي ان هو قبض عليه. ليه؟ في ايه؟ معرفش بقى، متهمينه ان هو اللي سرق فلوس وحرق البيت. شفت يا سعد؟ بقول لك ايه يا رحاب؟ لا توعدني انا مش عايز، وانت فهماني. ماشي يا رزق، عجبك كده؟ بس بقى استني شويه خلينا نفهم. فهمني بالراحه كده بقى، ازاي ده حصل ولقوا الفلوس معاه ولا لا؟ صدق يا انت ما عندكش دم. بالراحه ايه؟ انت لما ابو الهانم حبسك حسن اول واحد جه جري عشان يلحقك، وكان بينكم مصالح الحداد، وانت دلوقتي واقف تسال على الفلوس وفهمني بهداوه. انا غلطان ان انا جيت لك. يا ابني استنى، انت واخدني على الحامي كده ليه؟ مش بفهم. ماشي افهم براحتك، انا ماشي. استنى بس يا اخي، انا لسه بفوق مش عارف افهم. بقول لك ايه، انت هتقعد تصورني؟ خش غير، عايزين نروح لحسن. يلا طيب، طيب يلا طيب، طيب. ما تيجي انت واقفه تعملي ايه؟